ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل فطيرة جميلة جدا جدا جدا، حشوة اقتصادية حلوة قوي، محببة جدا لأولادنا. تقدري تقولي عليها الفطيرة المنقذة اللي تعمليها في يعني نص ساعة كله هيبقى جاهز، وطلع بالشكل الخطير اللي انت شايفاه ده. شايفين الجمال؟ بجد حلوة قوي قوي. قبل ما نبدأ الفيديو، يا ريت لو عجبك الفيديو لايك واشتراك في القناة. اول حاجة، ده نص كيلو دقيق، حطيت عليه معلقتين كبار لبن بودرة، كيس خميرة، كيس بيكنج باودر، معلقة سكر كبيرة. نص كيلو الدقيق يعني 4 كوب دقيق. تمام، اللي هو الكوب بتاع الشاي العادي اللي موجود في كل بيوتنا. هنقلب المكونات الجافة مع بعض كويس جدا جدا، وبعدين هنضيف عليها معلقتين كبار زيت. والمية بقى بالتدريج، هي اخدت معايا كوبايتين مية الا ربع. ممكن تاخد منك عندك اقل، او ممكن تاخد زيادة حسب ايه نوع الدقيق، لان الدقيق بتاعي طبعا غير هيكون الدقيق بتاعك. تمام، فانت تحطي المية بالتدريج كده زي ما انا بعمل بالظبط، تحطي شوية وتعجني، شوية وتعجني. اه، زي ما انا بعمل كده بالظبط. انا عايزاها في الاخر تكون العجينة ناعمة كده وبتلزق يعني بسيط كده في الايد. الطريقة دي حلوة قوي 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 بجد. الفطيرة دي خطيرة. كنوع طبعا من انواع التغيير والتجديد كده في اكلاتنا. وطبعا احنا داخلين بقى في الصيف بقى والاجازة وكده، والصيف يحب المخبوزات والمعجنات وكده. وطبعا اولادنا بيحبوا الحاجات دي جدا جدا. تمام، حلوة جدا جدا. هبتدي بقى اعجن فيها شوية كده لحد ما تبقى ناعمة معايا وحلوة قوي. 7 دقايق كده افضل اعجن فيها. تمام اهي بقت جميلة جدا معايا زي ما انتوا شايفين، ناعمة كده، بتلزق لزقة بس خفيفة كده في الايد. كل ما تعجني في العجينة، كل ما هي هتبقى ناجحة معاكي في الاخر. هحط بس على ايدي كده شوية زيت صغيرين. تمام، وبعدين اغطيها كده بكيسة، واحطها بقى على جنب تخمر براحتها. يعني هي انا سبتها نص ساعة كده عبال ما حضرت الحشوة بتاعتي والصلصة. دلوقتي هنعمل الصلصة اللي هنحطها في الفطيرة بتاعتنا. ده كيس صلصة، مش عندك الكيس هتبقى هتحطي معلقة كبيرة من الصلصة، ملح وفلفل، معلقة صغيرة زعتر. الزعتر ده بجد جميل قوي، انا بحبه قوي بصراحة. في اي حاجة بيتحط في اي حاجة بيغير طعمه نهائي، يعني بجد حلو جدا. شوية زيت كده صغيرين، ونقلب. الصلصة دي تنفع معاكي جدا للبيتزا، بجد خطيرة، سريعة قوي، بتتعمل في دقايق اهو زي ما انت شايفة. وفي الاخر بجد بتدي طعم بره بالظبط، زي يعني هم اصلا الصلصة اللي بيعملوها بره في البيتزا بتبقى زي دي، تبقى زي دي بالظبط. انا بصراحه ما بحبش اضيف بقى توم باودر وبصل باودر والكلام ده. انا اصلا يعني ما بحبش البصل الباودر او التوم الباودر، يعني بحب الحاجه تكون فريش افضل. تمام، بقت حلوه جدا كده. هنحطها بقى على جنب ونجيب الحشوه بتاعتنا. ده لانشون مقطعاه مكعبات كده صغيره. الطبق ده بقى فيه بصلاية صغيرة خالص، وفلفلاية حمرا وفلفلاية خضرا، هنحطهم كده على اللانشون. وبعدين هنحط ملح وفلفل، وانا مش هسيبهم كده، لا انا هاخدهم واشوحهم شوية على النار. بجد بتبقى الريحة خطيرة. تشويحة بس كده على النار، يتشوحوا كده بس مع بعض ويطلعوا ريحتهم. بتبقى حلوة جدا جدا، وبتدي طعم مختلف في الفطيرة بتاعتنا. اهو زي ما انت شايف اهو، شوحتها شوية كده. حطيت شوية زيت كده في الطاسة، وبعدين حطيت الحشوة اتشوحوا كده يعني 5 دقايق كده على النار. هنسيبها بقى على جنب تبرد كده. ودلوقتي العجينة بتاعتنا خمرت اهي وتضاعفت حجمها. انا هعملها كده زي ما انتم شايفين بالظبط، وهقطعها 4 قطع كده، عشان انا هعمل فطيرتين. تمام، هنكورهم كده
زي ما انتم شايفين العجينة جميلة ومرتاحة كده في ايدي، وحلوة قوي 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 بجد، رائعة. وده بسبب ان هي اتعجنت كويس واتخدمت معايا كويس، ومقدار المية برضو مظبوط بالظبط. ولو لسه ما عملتيش لايك، يا ريت لايك لو عجبك الفيديو. تمام، كورناهم اهو. هنحطهم بقى كده، وبعدين هنحط بقى شوية دقيق كده على الرخامة بتاعتنا، مش كتير. هنجيب بقى الكورة كده ونفردها. انا عايزة افردها بسمك رفيع، يعني بلاش تفردوها تبقى تخينة كده، لان هي لسه طبعا هتخمر في الفرن. هنفردها بقى اهو. تمام، اهي فردت اهي معايا جميلة جدا جدا. هنلفها كده بقى على البلانشة بتاعتنا ونحطها في الصينية طبعا انا دهناها زيت. نحط بقى الصلصة، وبعدين اهو شايفين الصلصة وجمالها، اللون تحفة، خطيرة بجد. وبعدين هنحط بقى الحشوة بتاعتنا، طبعا بردت. ما تحطيش الحاجة تكون سخنة كده، تسيبيها تبرد شوية. الحشوة دي بجد حكاية حلوة قوي قوي قوي، رغم بساطتها بس جميلة جدا. مش لازم فراخ بقى ولحمة والكلام ده، لا والله مش لازم خالص. كل ما الحاجة بسيطة كل والله ما بتبقى احلى. هنحط بقى شوية جبنة كده، موتزاريلا مش كتير برضو. وبعدين هنفرد بقى الكورة التانية اللي هنحطها على الفطيرة بتاعتنا. اهو شايفين السمك رفيع خالص، مش تخينة نهائي. هنحطها بقى كده كويس، وبعدين نقفل كويس جدا جدا من الجوانب اهو زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. اهم حاجة تقفلي من الجوانب كويس جدا، خلي بالك. حلوة قوي. انا هضيف بقى على الوش لبن. اللبن حلو جدا، بدي نفس نتيجة البيض بالظبط. اهو شوية لبن كده اهو. وبعدين حطيت على الوش زعتر. الزعتر ده طبعا انا بحبه جدا، فبصراحة انا بحب اضيفه في اي حاجة. دي بقى تاني فطيرة. فردت برضو العجينة بنفس طريقة الاولانية بالظبط. وبعدين حطيت الصلصة. هنا بقى انا هحشيها جبن. حطيت شوية من الجبنة الموتزاريلا. غدوية بسيطة وسهلة قوي، مش هتاخد منك بجد يعني وقت خالص. وبعدين حطيت كده جبنة بطعم القشطة كده عندي. تقدري تحطي اللي متوافر عندك في البيت. وبعدين رشة من الزعتر. وحطيت شرايح اللانشون كده. مش لازم لانشون، اللي عندك حطيه. وفردت العجينة وحطيتها بنفس زي ما عملت في الأولانية، عملت في التانية بالظبط. أنا بس ما حبيتش أطول عليكي. هنا بقى عملت كده بالشوكة عشان أضمن إن هي مش هتتفتح مني في الفرن. على الوش لبن. وبعدين حطيت هنا بقى سمسم على زعتر. دخلتها فرن ساخن درجة حرارته 200 في الرف الأوسط. طلعت معايا بالمنظر الجميل ده، ما شاء الله جميلة قوي قوي. زي ما انتم شايفين خرجت بسهولة جدا من الصينية بتاعتنا. ده دليل ان هي مستوية وكل حاجة مظبوطة. هنقطعها بقى. بجد خطيرة. انا فعلا اتمنى ان انتوا فعلا تجربوها، ومتأكدة ان شاء الله ان هي هتعجبكم. والاهم من ده كله ان هي هتعجب باذن الله اولادكم، لان هي بصراحة عجبت ولادي جدا. شايفين بقى الجمال؟ بجد حلوة جدا جدا جدا، بجد خطيرة. لايك بقى، مستاهلش لايك؟ الوصفة والله تستاهل لايك. واشوفكم ان شاء الله على خير في وصفات تانية كتير. ودي كانت وصفتنا النهاردة. مع السلامة.